يعني هي شو؟ هي يعني اثنين. اثنين هيك ولا عجلة؟ لا هون. هون. ايوه. ولك يا امي كنتي انتي العبي، علت لي قلبي والله. ثلاثة. هي شو هي؟ ثلاثة، ثلاثة، واحد، هي ثلاثة. اثنين، ثلاثة. ها مشيتهم ثلاثة. يلا حبيبتي. تاكلي يا ماما. خدي حبيبتي، خدي. يلا العبي. يلا يلا. لك يلا. بدي اغلبك. ما فينك. ثلاثة. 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 ها؟ ايه، واحد، اثنين، وهي ثلاثة. ايه. ثلاثة كمان أنا. ليه؟ يلا رمي. يلا دوري. حبيبي. العب عنا. أنا والله يا ريت يا عمي، من الأول قلت لك علت لي قلبي. هيدا الست. روحي جبتي لها دش ما مقبولة؟ لا مقبولة. وشكة؟ لا وشكة. مو مقبولة. لا مبلا. لا مو شكة، هي بنج. هيك لكان يا عمي صرتي ضدي؟ لا ما صرت ضدك. وثلاثة. هلا هي دس. ايه. وهي البنج وهي ثلاثة. منيح هيك؟ شفتي شو عملت لك؟ سبقونا على الابواب. ها. والله يا شباب كنت بفكر الروحة اسهل من هيك بكثير. ايوه انا صرت بفكر ماليا بالرجعة. انو رجعة هاني؟ نحن صرنا بتركيا. بلا تركيا بلا، خليني احكي شو كلمة كويسة. ها شو بيقول لك تركيا؟ هذا حل اللي نحن فيه لك يا زلمة. يا معلش هاني شبك، هن كم يوم وبيمضوا، بعدين ما بتعرف يمكن اليوم نسافر. صح، يمكن اليوم نسافر. بدي اسهل من التنظيم. نزلوا. روقنا هاني، روقنا.